الحوار ابتدى لما انا كنت عايز ابقى لعيب كوره اصلا، مش عايز ابقى ممثل، ولا عمري فكرت فيها، مع اني كنت بمثل في المدرسه دايما، بس علشان حفله الابهات بيجوا يتفرجوا يسقفوا شكرا الله، واخر السنه والناس مبسوطه وكده، وانا بحب برضه اتفاعل مع الجمهور والجو ده، فبحب لما الناس تحب يعني يعجبهم الموضوع ويسقفوا لي وكده، بحس ان انا مرتاح. فبس ده كنت بعمل كده بس فور فن يعني، وعمري ما فكرت فيها، وعمري ما فكرت ان انا عايز ابقى ممثل، كنت عايز ابقى لعيب كوره اصلا، كنت بلعب كوره، بس جات لي اصابه من سنتين مثلا. الاصابه دي اسمها التهاب مراكز النمو، دي بتقعد طول فتره البلوغ، بس بقى المفروض رجلي بتفضل توجعني، ما بقدرش العب كوره طول الفتره دي، وبتيجي لناس معينه ما اعرفش ليه، هو بقى حظي كان كده، وبطلت كوره بسببها، لان انا اقدر ارجع تاني كوره بعد بقى يعني بعد ما يبقى عندي 16 زي دلوقتي، انا دلوقتي اقدر ارجع كوره، بس يعني خلاص بعد ايه، واحد عنده 17 سنه هتم 17 اخر الشهر يعني، بس 17 سنه ما فيش نوادي بتاخد 17 سنه، ده بالنسبه لها كبير قوي يعني، او صعب على ما ابدا ارجع تاني وكده فاهماني. بس فكانت فتره صعبه، وقعدت كتير في البيت وتخنت، بدات بقى افكر على كذا حاجه اعملها، عملت حاجات بقى كلها من القعاد، لان انا كان عندي في الاول 8 شهور مش بجري خالص يعني، ما ينفعش اجري سبرنت واحد، دي كانت، وبعدين بقى عادي بتعامل عادي، بس مش بلعب كوره يعني كتير.